يلا نخلي حلو يا نق. خلي حلو عشان لما يجوزك يا حبيبتي كده وتروحي بيت عيله ولا مع جوزك يقول لك اعملي لي ايه فطيرتين يا نق عشان نتعشى، تقومي تعملي كده وتبقي شاطره، ما تبقيش خايبه تقولي اصل انا ما بعرفش وهات دليفري. الدنيا دلوقتي بقت صعبه وايه والناس على اخرها، فعشان توفري معاه ويعرف ان انت ايه قلبك عليه. ان شاء الله. ماشي يا بس نق. مش عايزه اتجوز دلوقتي، يعني لسه بدري على شغل الجواز ده. لازم ماشي طبعا عادي. اتعلم بس الاول. كده كده هيجيلك يوم وهيجيلك ابن الحلال وتتجوزي فتبقي متعلمه بقى كده ايه وتعرفي تعملي كل حاجه، متبقيش خايبه يقولوا بنت شاطره زي امها كده. صح ولا مش صح؟ ماشي يا ماما. ماشي يا قلب ماما. يلا ندخلي بقى كده. طب عشان هتدعي ايه؟ الباقي. ده خلص. استني. ماما قولي ايه؟ بقى، انت بتدخلي الدقيق ليه؟ بصي الدقيق ما فيهوش شعرايه حتى. ما هو يا حبيبتي احنا مش بندخلها عشان هو ما بيبقاش فيه حاجه، مثلا هو احنا بندخلها عشان خاطر لو في حاجه تتحشف في المنخل، وكمان عشان نطلع الهواء اللي بيبقى فيه وكده، عشان ايه العجينه تطلع معانا ما شاء الله تطلع حلوه كده ومظبوطه. فهمتي؟ يلا عشان نعجن بقى. بصوا بقى تعالوا ايه هنحط كده ايه شويه ملح كده حلوين صغيرين. طب انت بتحطي ملح ليه؟ وفي ملح يتحط على العجين؟ الملح ده يا حبيبتي شويه الملح دول سنه، دول ايه سنه تمام، وعشان خاطر ايه اللي ياكل منه ياكل من الفطير ده يبقى ايه يصون العيش والملح. فهمتي؟ يصون الايه يعني العيش البلح في والملح. ملح؟ بلح ايه؟ ما بس البلح يا- سمنه برضو. بس يا جودي هنحط كمان بقى ايه بسم الله ما شاء الله، نحط كده ايه 3 معالق سكر. قلبي بقى ايه، قلبي دول كده كويس. لو عايزين تحطوا شعره من بيكنج باودر حطوا، بس انا ما عنديش بصراحه دلوقتي. تعالوا بقى نحط الميه كمان. هو انت تحطي بتقولي على البيكنج باودر نحطه ليه؟ ما هو البيكنج باودر ممكن يساعد برضو العجينه انها تبقى ايه حطي مية. تبقى هشه معاكي كده وتنفخ كده وتبقى شكلها حلو. سمي الله بقى كده بسم الله. بسم الله. يلا ابتدي بقى ايه لمي لي بقى كده العجين كده، لمي الدقيق كده ولمي العجين. وايه لما نيجي نعجن يا جماعه ما ندلقش الميه مره واحده. ليه؟ علشان العجينه افرضي الدقيق كله شرب العجينه هيتفضل. انت مش عارفه تقولي حاجه علشان خاطر الميه ما تبقاش كتير على الدقيق. ايوه. وممكن لو انت ما عندكيش دقيق زياده ممكن العجينه تبوظ منك. فاحنا واحده واحده على الميه لحد ما ايه ما نشرب الدقيق كله بالميه، وبعد كده بقى طول ما انت ايدك في الدقيق انت اللي هتحسي بملمس العجينه. لو محتاجه ميه هنزود، مش محتاجه ميه يبقى خلاص هنكتفي بيها. لمي بقى كده لمي، عايزه الدقيق ده كله يتلم هديكي ميه اهو تاني. ماشي يا قلبي استنى. يلا بسم الله لمي. بس يلا مش هديكي بقى ميه تانية دلوقتي خالص الا لما ايه تلمي لي كل ده. لمي بقى ايوه كده لمي.